حجة هذا النشرة وتسأله هبة مالله كل نجارات مالتي معلومات أكاونت قال بلها هذا النايلو من أكاونت هبة تي إفريم دبها الإرتراوي الإثيوبياوي لمني أنا خمس زبالكم مني إرتراوي ليوم ما بعد حجة أنا كتنقاكم دليل دلكم مالتي وأهل جيزان من هالبات عند حدا أدلاي تقينوا مداهمات تنقبرينا بحراد لا تقينوا سي مداهمات تنقبري خيلي سلا زبالو تتنقاقوا قبلكم إليه تمام أب جيزان زلكم أب جدة كمان يخوني بحرد مجموعة منظمة قالت تقينا بزحات تقينا مداهمات تنقبرينا إلى مالو تتنقاقوا قبلكم إليه أنا قرم لبلنا نجرسي أو حرب هاجر تقميتن عمن جزع عدم تقميتن سي كحرج اللوم كقنط أو اللوم ككريستيان وزعي هايمانتي اللي يلن بزح نجري زاربانيران مالتيو بتلي حنت لنبرات قرعة إذا سبزع سواتكم ما لا عين زين محبرني إلنا دو دقي إفرمينا دو منامن لبلا أحواتنا أرثوذكسينا حلفات هايمانوتاويان كخونا ناتا هايمانوتن چغريو لحلفات كخونا تدلين طبق يخونا هايمانوت بلبيو بقنعنايو هايمانوت سلال جفركا سلا خمس للكا ايكوني افت هايمانوت انا سلا هايمانوت تناغيرا لا ايفلتي ግን ኣብዛ ዓዲ ኮይና ብዓረብ ሃገር ኮይናስ ክሕረድለዎም ክጉመድለዎም ሃይማኖት ካብ ኦርቶዶክስ ወፃኤ የለይ ትብል ነይራ ስለዚ ክትመላለአና እያ ለኹላህና ክትመላለአና እያ በተለይ ብጅዛን ኣብ ጅዳ ኣብ ጣይፍ ከባቢ ለሎ ተጠርጢሩ እንዮ እስካብ ዳሹርጣለ በፂሑ ዝነገር ማለት እዩ ኣብዚ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ከመይ ውዒልኩም ሕጂ ሃብ እንዳሹርጣ ወፅእ ኣለኹ ሂበየም ኣለኹ ኩሉ ነገራት ማለት እዩ ሂበዮም ኣለኹ معلومات أكاونت قال بلها هابنا لمني أكاونت هيبيوم تي إفريم دبها الإرتراوي الإثيوبياوي لمني أنا خمس زبالكم مني إرتراوي ليوم ما بعرف إن إرتراوي زبالكم مني مالتي إفريم دبها لالو دمولن سوي أكابين جيزان دين رياض دين بتحديد أي فلت أناني ليوم اللخو المهم كل نجار هيبيوم اللخو سئلة هيبيوم اللخو تمام حجي وتسأل لخو الساعة مش عسر إحنا خرينا يلومن اللو أكاونت هابنا يلومني أكاونت هيبيوم شو ما يلومن شو ما يفلت كون تمام إذا قفش على أفقالريا مالتي قص بقيع هي مالك المهم حجي حاول وصل لكم نقربكم إليه قال بيجا ما خن سحبهم نخلينا يلومني إيجا ما زلوا ما يمثلن اليوم بحر زمز يمرقونه هجوت يعني غير شرعيين يوم عرفوا بس هي هيمانة المأساة سبل السلوى أزوم مسلم مسلم خونها بهايمانتهم قلبي عيفوتي بهايمانتهم قلبي نجر يلي مخاء مسلم هاجر تقميطا كمزيلا أفاملي أخو حرد اللوام كقمود اللوام نصا عدهم كويناس بينا ملكعي الحركة حلفتي هايمانتنيا تخونسي بينا ملكعي كيدا إذا مسلمية تقراويتي ياندو يمثلني رقت أني أيخونكي جن كيدا لدا بوليس حبريتا بتحني أمالتي أكاونتا نايزا أول عون هيبات تانيا سلازا أول عزيا خامت حاز وعيلا حديرا عادي أيكتو علي جدن أو إيدو كتطرهم كأتو وايوم أبيكم للخ أمنم أيكت أف أمي لو كوشن يلومي بإمالات كفيتكا تيك تاك لا تطقمكا أفتال الخياسيك تركب تخيليا مالتي سلازي مسلم حد تقميط ناسي معتبنا ينفتخ هايمانوتنا بلبنا هنصللنا هنصوملنا بالخالنا ينبي لنا يسوي هايمانوت وقص تصرف تزلف منيا سيجمر ايكون يدو عاوزو معرا هاجرات تقميط كم ساعتهم تقوليتنا كنصرفهم بينا ملكي بينا مورالنا لمنتي نحنا هايمانوتنا نفكر هايمانوتنا نفوت تدا خوينا ناي كالوت هايمانوت خوريه لنا هنا نحنا هايمانوت مالتي نحن ضد كوينو بزعوا هايمانوت كافته يعني هايمانوت كخبر ود سبا خبر كحرد له وقمد له بلا مصحفنا مصحف قدس يكون ببيت كريستيان يكون بمانم قاش يكون بمانم كهن تنغيرو تزريو اي فلتي سوزي يفريم لبهال انا ندعي خميو حاده تمرتو وصورت تمرتو خمي مخانو ايردعني ندعي تعيل مهرن تايل بلن ندعي فلتي لافتو سبسو لقرباس دارغا كمي خاخت بلن
ሃይማኖት ጽቡቅ እዩ ሃይማኖትካ ምፍታው ሃይማኖትካ መኽባራ ይኾን ይለጸል ኣሎ ግን ሕሉፍ ሃይማኖት ኮይንካስ እንደው ሃይማኖት ናይ ሰብ ከዓ ኣቱም ሰብ መስጊድ ይፍረስ ትብለላ መስምዑ ትብለላ መጀመርያ ንስማ مسجد نقل مكات النقل حدا تفرس قالت تفرس لازل كاستا شغل بهنكفا يا هما أين هيمانة يو تا هيمانة الله بزيكات وهدس قال هيمانة يلي تودي على بقى يلي فوتي خمس عليكم توحد أي هيمانة أين دلي كالي أين دلي توحد هيمانة تلكخا دراش كات أفا تدخل توقلوا زي وانا بتقبر تأخنا رأيكم هنا كسعدكم كنا رقفكم هنا بقى أكاديمية ناسي لكم لنا أيكوني قبات ساس قبات قروا كويس إحنا تلعينا إنا مسبرقيت نحمد حامد هنقولكم حامد هنقولكم هنا حشا وسوي لهم الناس متى لسه متى تخل مسطلا لي خاخت صوصو تخل زناجر زي مالتي ريكم زغول عهزي كم زي لاخت زارو كلاس كلاتنا قوم نحاسب يهم وصلهم زوم عادي كلاتنا لزوم مسلم نبهالو كنقتلهم كم ندلي نحردهم كم ندلي كم زجيرهم يوم كوسدنا حنقولهم كم زجيرهم يوم كحاسونا ببزحات عرب بصحف يكون بزرار يكون ببزح تترجمون عايزة أقول حالي في يوم علاتي سلازي بهايمانتهم سي بفتم قليل لي محرت البهالي لي سلازي زي أسي عقب كتبهالي قبعة بيت السبب للكم نزي أطرح لي خونا عتن خالو تبناتا من قد للخن حواتي لا هايمانت كن فتوى هايمانت كن أخرى بزخانة كن كم زي حلو فات هايمانت نياتات كوين خن باتيلي بهايمانت الخالي اسم دحر تصرفا موها على زوم عدن دحر كوين خن بعد خن حدقة أتي خن لسبلا أو حدقة خن كتأتوا ببزح حسابات ببزح عرب تترجم من ذا سلزيان بصحف كي تتعرفه بصحف كي تعرفه تريوه لهم تما حلالي فيه مالتي سلازي البحلات راح ليكونا لسه بلخت مالالائية بوازا وازا توزع لي مسلكم زي هز تأثيراتي بوازا وازا توزع لي مسلكم إذا المازريات بحال منها المازرية قالت بحال محاريت للا هيمانوش تتصريفة سا مسلمية نايب علايو لملكتايو تخون دا أنبي تقفي لا تأثيرها سلسة عمل تأثيرها قال بحال أي في اللاتي قال ديلي بهيمانوت قال دا حقهم إن حناس هايمانتنا فوتي هايمانتنا نفكر السي مرحبا للسيبل على لزيا نتيركاس ندو سمو عدم خوي الناس بزعوا هايمانتهم كنحردهم لنا نقومدهم لنا بليناتنا هايمانت يلي يا نصوت حسن لك بلينا عنا هايمانت يلي لك واشتغل تحسوا صبو شي تقريولي جن ببا هايمانت ود سب خبرني هو نماتك هايمانت التبعالون نسخايتو مون اللبي نسو سلل امن له تخبروا له نيك اختخبروا له نيك سلازي زين سوا زين كمالا لا اناين اذا سبزي هذه تعالشا عبيد قصطر كم توعد سرقطانيا ايا بوازا خمليت تسدلخ تحموله يا اخت السريا سلازي زي تامصو علي تدلي حشويه تتوا علخن علي تدلي بتلي بهايمانوت كلكم ودكم قالكم مالتي بتلي بهايمانوت كتصرفه يبلخان هايمانوت تصرفه يبلخان بفصم لخونه يكون لما زيمت بهايمانوت تصرفه يبلخاي هايمانوت ماتك تنكي يبلخاي هايمانوت ماتك انت تنك خونكا بتلي بزحدي يأسرك يقومدك وسجمر بينا متحافينا هناسي ود سب خبر ود سب كما قال بلس أخبر يلي بالمصحف نمبر حرد له قوم دلو مصحف اللي يبلناي بزخنا طنقاق يقبأكن أتنوزو مسمر زي للخن حواتنا تتمرتخن دحر لأخن عقو خوينو دحر لأخن تي إفريم لبها لما هاركن تمرتي صبوق تدع خوينو صبوق صخن كيدارلو تلي كوين كن هايمانوت مس هايمانوت لقاج هايمانوت زي هايمانوت هيكوني زي هايمانوت كلي كلي أنا سلازي سبات كي تمالا ملحاسكن كتقطعوا يقبأكن ملحاسكن كتقطعوا يقبأكن كم زي نقل أنا ندعي خمزي أدفار يراخي كم زي أدفار يراخي بطعمي أقريماتني واوزي تسختي تكام سوام تقميت كاس اندقناس أفكا ملي خاط صرفو وخمي جيركا ليتركا مسيلوا
أرقطني يد عربيات ولا زعلة العربيات اللي لا بيا خد تركبيها بلوكوشن غير كاي تحازيو يترفدو هايمانت تصاريفة هايمانتهم لأكل تصاريفة واي نشو النجر غيركا دحر داد اليوم عايسون خاي بفتصم زمعدي سلازي قد تنقع يقبعنا ጽቡቅ ሰብኽ ይግበአካ ሃይማኖታዊ ተዳ ኮይኑ ሓደ ሰብ ሲል ሰባት ክካበር ንሰባት ፍቕሪ ክዘርእ ንሰባት ጽቡቕ ነገር ክምህርዳእ እምበይ ከምዚ ዓይነት ትንትናታት በተለይ እዚ ኤፍሬም ዝበሃል ዕብይ ድክነሎ ጥንቃቐ ይግበአክና ኢሉ ማሓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ምሳኹም ፀናሕኹ ይወርዳ ሓፍትኹም እየ ባይ ባይ በቐፃሊ ቪድዮ እስከንረኸብ ሰብስክራይብ ላጎርኩም ቤተሰብ ይኩኑ